كان في شاب وبنت تعرفوا على بعض على الفيسبوك، بلشوا يحكوا وبلشت الصداقة بيناتهم وبلشوا يحسوا بشعور إنه أحباب. وبعد فترة الشاب اعترف لها بحبه، وهي كمان كانت بنفس الوقت بتحبه. بحبك. بتنفسك. عم تحكي جد؟ انت عم تحكي عن جد؟ ايه انا بحبك. وانا كمان بحبك. بلش حبهم وبلش حكيهم سوا. كيف حبيتني وانت لسه ما شفتني؟ بشعة حلوة، ما شفت شكلي حتى. هز انا حبيتك من حنيتك وطيبة قلبك. هلأ صار فيني شوف صورتك؟ لا، فيك تشوفني حقيقة. كان الشاب فرحان كتير إنه رح يشوف البنت يلي اهتمت فيه، يلي حسسته بالأمان، يلي وقفت جنبه وساعدته. كانت البنت إله مثل الأم الحنونة والقلب الطيب مثل الملاك، وما جرحته وحبته من كل قلبها. البنت كانت خايفة يطلع مثله مثل غيره. اتفقوا على يوم إنه يشوفوا بعض بالحديقة لأول مرة. قال له الشاب: طيب كيف بدي أعرفك؟ قالت له: رح أكون تحت شجرة وحاملة بإيدي وردة. قال له: طيب ماشي. البنت قررت تعمل اختبار صغير للشاب لتشوف صدقه وحبه إنه من قلبه ولا بس تسلاية. جابت بنت بشعة كتير وخلتها تحت الشجرة وعطت الوردة. اجا الشاب من بعيد وشاف هالبنت، قال: يا ربي، هاي البنت اللي حبيتها بشعة كتير، لك كيف هيك؟ وهو طبعا الشاب كان حلو كتير وبجنن. رجع دار ظهره وصار يتذكر هالبنت يلي وقفت معه. فيني اتركها وروح، بس ما فيني اترك قلبي اللي حبها. ما له علاقة الجمال، الحنية وطيبة القلب كل شي بالحياة. مش الشاب ورجع لعندها وقال: هاي البنت يلي حبيتها من قلبي، مو من شكلها. وصل لعندها وقال لها: حبيبتي. مسكت الوردة وعطته إياها وأخذها وهو فرحان، وقالت له: طلع لهنيك، أنا ماني حبيبتك، هديك حبيبتك. طلع فيها وما صدق عيونه، لقى بنت بتجنن وحلوة كتير. الشاب لما شافها فرح، وهي تأكدت من حبه وصدقه إلها، ومستحيل يحب بنت غيرها. يا ناس، الحب بيطلع من نص القلب، لهيك حبوا بقلبكن، لا تحبوا مشان الشكل. يمكن يلي حبيتوه يكون شخص بجنن بس ما في وفا، وتحبوا شخص بشع بس عنده وفا. بتفرق خلي حبكن من قلبكن، مو من الشكل للشكل. الشكل مو مهم، المهم تعرف انت شو بدك.